هاي يا حلوين، اهلا وسهلا فيكم بقناتي. اليوم رح نعمل اكله كتير طيبه. مين ما بحب الباستا؟ يامي. كلنا بنحب الباستا، وهيدي الباستا كتير طيبه، كتير سهله وسريعه التحضير. انا بسميها توميتو باستا او معكرونه بالبندوره، لانه هي هالقد سهله بدنا معكرونه وبندوره. واكيد في مكونات تانية انا بسميها مكونات سحريه، لانه بتعطي طعمه كتير طيبه. بس هيدي المكونات كتير بسيطة وأكيد موجودة بكل بيت. فرح نحضر هيدي الباستا يلي هي نباتية أكيد، و كتير طيبة، يعني ريحتها بتشهي، طعمتها بعد طيبة أكتر وأكتر. فشو رأيكم نبلش نحضرها سوا وندوقها بالآخر؟ Meanwhile.